ضع الثوم في فتحة الشرج إذا كنت تعاني من هذه الأمراض، وهي التهاب وتضخم البروستاتا ومرض السكري بالأخص النوع الثاني، والتهابات الكبد ومشكلات في المعدة وأمراض القلب والشرايين وارتفاع في ضغط الدم، أو تعاني من التهابات المفاصل ومشكلة ديدان البطن المزعجة. ولكن قبل أن نبدأ، وفضلا وليس أمرا، صلي على النبي ودعمنا بإعجاب لنستمر بتقديم كل ما هو جديد ومفيد. وإذا كنت قد تناولت الثوم ولو لمرة واحدة، نرجو منك أن توقف الفيديو للحظة وتدعمنا بإعجاب واشتراك في القناة، وتقوم بتفعيل زر الجرس لنعرف عدد الأشخاص المهتمين بهذه النوعية من الفيديوهات. مرحبا بكم من جديد. إن وضع فص من الثوم بداخل الشرج قد يظنها الكثير من الرجال والنساء أنها أمر صعب، ولكنه كنز من الفوائد الصحية للجسم. وكما لا يخلو أي منزل من الثوم الذي يعتبر صيدلية كاملة، والغني بالمواد المضادة للأكسدة والفيتامينات والمعادن. واستخدم الثوم في الطب الصيني والطب الهندي القديم لتعزيز نظام المناعة وتقليل الالتهاب والمساعدة في عملية الهضم وعلاج التهاب وتضخم البروستاتا. فوائد الثوم: يعزز مناعة الجسم. يحتوي الثوم على نسبة كبيرة من فيتامين سي، وهو من العناصر الغذائية الأساسية للحفاظ على مناعة الجسم، لذا فتناول الثوم باستمرار يعزز من مناعة الجسم، وبالتالي يقي من الأمراض ويحسن الصحة بشكل عام. يقلل ضغط الدم المرتفع. الثوم غني بمضادات الأكسدة والأليسين، وكلاهما لديه القدرة على تقليل قوة تدفق الدم في الشرايين، مما ينتج عنه تخفيض ضغط الدم المرتفع. وبالتالي فإن الثوم يقي من أمراض القلب، ويقلل من خطر التعرض للسكتة القلبية. يخفض مستوى السكر. يساعد الثوم في تنظيم مستويات السكر في الدم عن طريق زيادة إفراز الأنسولين في مرضى السكر. تناول الثوم يوميا يساعد على استقرار مستويات السكر في الدم، فضلا عن الوقاية من مرض السكري بين الناس الذين لديهم مخاطر أكبر للإصابة بالمرض. حماية الكبد. يحتوي الثوم على كميات عالية من مضادات الأكسدة، والتي قد تكون مثالية لحماية الأعضاء الحيوية من آثار الجذور الحرة وخاصة الكبد. والأيض على المدى الطويل يزيد من إنتاج الجذور الحرة ومظهر الدهون، مع تقليل مضادات الأكسدة في الكبد. في مثل هذه الحالات يكون تناول فص ثوم يوميا مفيد في مواجهة هذه التأثيرات بخصائصها الواقية للكبد. علاج الصداع. يمكن تقليل الصداع باستخدام الثوم، وذلك بصنع عجينة من عدد قليل من فصوص الثوم وزيت الزيتون، واخلطه مع رشة ملح صخري، وأضف هذا إلى كوب من الحليب. يقلل هذا المزيج من الصداع بسرعة وفعالية. علاج البروستاتا. البروستاتا هي المسؤولة عن إنتاج الحيوانات المنوية للذكور، وعند إصابتها ببعض الأمراض مثل التهابها أو تضخمها تتعرض البروستاتا إلى التلف وعدم القدرة على أداء وظيفتها، وكما قد يسوء الوضع ويصل بك إلى سرطان البروستاتا. ولكن لا داعي للقلق، قد أثبتت الدراسات البحثية أن الأشخاص الذين يقومون بتناول الثوم تقل لديهم فرصة الإصابة بسرطان البروستاتا بنسبة 61%. وكما أكدت هذه الدراسات أن إضافة الثوم إلى زيت الزيتون يعزز من نتائج الوقاية والعلاج بنسبة 65%. طريقة تحضير وصفة الثوم وزيت الزيتون لعلاج البروستاتا. المكونات: 5 فصوص من الثوم، كوب ماء ساخن، ملعقتين من زيت الزيتون، ملعقة عسل نحل، جذر زنجبيل طازج 4 سنتيمتر. طريقة التحضير والاستخدام: نقوم بهرس فصوص الثوم، ومن ثم نقوم بتقطيع الزنجبيل إلى مكعبات صغيرة، ويتم نقع الثوم المهروس وقطع الزنجبيل في كوب الماء الساخن، وتغطية الكوب جيدا لمدة 10 دقائق، ومن ثم نرفع الغطاء عن الكوب ونصفي منه الثوم والزنجبيل، ونضع ملعقة من زيت الزيتون على الماء المنقوع وملعقة من عسل النحل. يتم شرب المزيج قبل النوم ب30 دقيقة. وتؤكد معظم الدراسات الطبية إن وجود ديدان البطن في المقام الأول هي التي ترهق الجهاز الهضمي وتجلب له الكثير من المشكلات الصحية. وديدان البطن هي عبارة عن مجموعة من الديدان التي تستوطن في أمعاء الإنسان، وعندما تستوطن تسبب العديد من الأمراض، وقد تصل هذه الأمراض لمرحلة خطيرة مثل سرطان المعدة وسرطان القولون وتليف الكبد، وحتى الإصابة بتضخم البروستاتا. قد تعلم أن بعض أنواع الديدان الخطيرة تستطيع
تستطيع أن تنمو وتتكاثر في أمعائك دون أن تشعر. وديدان البطن بالمناسبة معدية، ويمكن أن تنتقل من شخص إلى آخر في حالة تعرضه لبراز الشخص المصاب. وكما يمكن أن يصاب الإنسان بديدان البطن أيضا من خلال تناوله لطعام ملوث. ومن أشهر أنواع ديدان البطن الخطيرة الديدان الشريطية والديدان الدبوسية وديدان الإسكارس. وهذه الديدان تستوطن في أمعائك دون أن تتسبب في أي أعراض في بداية الأمر، ولكنها في لحظة من اللحظات ستجلب لك أعراضا مؤلمة للغاية، مثل الشعور بألم شديد في منطقة البطن وظهور الكثير من المشاكل في الجهاز الهضمي. وتعد من أبرز علامات وجود تلك الديدان في جسمك هي الإصابة بالإسهال المستمر، وفي بعض الأحيان بالإمساك الشديد، وتجعلك تشعر بالرغبة في القيء بشكل مستمر، الشعور بالانتفاخ بعد تناول أي وجبة بسيطة، كما أن يصاحب هذه الأعراض الشعور بألم وحكة في منطقة فتحة الشرج، إلى جانب الشعور بعدم الراحة والتعب المستمر والإرهاق والخمول. وكما يمكن أن ترى تلك الديدان في البراز في حالة الإصابة بالديدان الدبوسية، إضافة إلى أنك تلاحظ خسارة الوزن دون مبرر. والآن السؤال المهم: ما هو العلاج الطبيعي لديدان البطن؟ إنها حركة بسيطة بفص ثوم الني يظنها الرجال والنساء أنها شيء صعب، لكنها تضمن لك نظافة تامة لمنطقة القولون وتعمل على قتل الديدان فورا. سنتحدث معكم الآن في مسارين علاجيين مهمين جدا. أولا هو خلط الثوم مع الماء، وحينما نقوم بمزج فص ثوم مقطع مع كوب من الماء الدافئ وملعقة عسل نحل وتناول هذا المزيج، والأفضل أن يكون ذلك قبل النوم ب30 دقيقة. والهدف هو إيصال الثوم كاملا إلى الأمعاء. ومن المعروف أن الأمعاء وسط قاعدي، وفيها تتفكك جزيئات الثوم وتخرج منه المواد الفعالة، وعلى رأسها المواد المضادة للأكسدة. وهنا يبدأ دور الثوم في مقاومة البكتيريا والفيروسات والفطريات، ويقوم بدورا مميزا في تطهير الأمعاء، وخاصة لمن لديه مشكلة في الديدان المعوية ولمن لديه التهابات في القولون، فنلاحظ أن تلك المادة تعمل كمضاد للالتهابات ومضاد للعدوى البكتيرية والفيروسية والفطرية. أما الطريقة الثانية وهي الأسرع وتكون نتائجها خلال 12 ساعة، وهي تحاميل فص ثوم الممزوج بزيت الزيتون أو وضع فص الثوم في فتحة الشرج. وأفضل طريقة للتعامل مع هذه الحركة البسيطة هو إحضار فص ثوم ونقعه في زيت الزيتون لفترة 5 ساعات قبل الاستخدام، وبعد ذلك استخدامه كتحميلة في فتحة الشرج، والحرص على مكوثه في منطقة القولون لمدة 10 دقائق. وبعد ذلك من الممكن أن يخرج فص الثوم مع البراز. ما الذي يحدث عندما تقوم بهذه الحركة البسيطة؟ الديدان بكافة أنواعها تكره الروائح النفاذة، والثوم يمتلك رائحة نفاذة تعمل على قتل تلك الديدان، كما أن مركبات الثوم وعلى رأسها الأليسين وبعض المركبات الفعالة الأخرى تعمل بالفعل على علاج الديدان. وإذا أردت أن تتأكد من أن الديدان لم تعد في معدتك، يمكنك الاعتماد أيضا على تناول عصير البصل. صحيحا أن مذاقه لاذع، لكنه سيأتي بنتائج فورية وفعالة. وفي المحصلة يعتبر الثوم من أكثر المواد الغذائية القاتلة لديدان البطن، وهناك العديد من الوصفات الأخرى التي يمكن استخدامها لهذا الغرض، ومنها الثوم مع الحليب، فيمكنك شرب الحليب المضاف لفص ثوم مقطع بعد غليهما قبل النوم. وهذا كان كل ما لدينا اليوم. شكرا لكم على المشاهدة، وإلى اللقاء.